لذة العيش إلا صحبة الفقراء، هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم، وخل حظك مهما قدموك وراء، ولازم الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي، وكن بالجهل مستترا، وحط رأسك واستغفر بلا سبب، وقم على قدم الإنصاف معتذرا، ولا ترى العيب إلا فيك معتقدا، عيبا بدا بينا لكنه استترا، وخلع أيدكم أولى بصافحكم، فسامحوا وقولوا باللطف يا فقراء، قوم كرام السجايا حيثما نزلوا، يبقى المكان على أثرهم عطرا، أحبهم وأداريهم وأؤثرهم بمهجتي، وخصوصا منهم نفرا، أحبهم وأداريهم وأؤثرهم بمهجتي، وخصوصا منهم